بالنسبة للمقطع رقم 2 سنحاول تصحيح التمرين رقم 2 اللي فيه دوال أو معادلات ومتراجعات تحتوي على ليكسبونونسيال يعني الدالة الأسية. اللي زوين بالنسبة للدالة الأسية وهو في المعادلات لا نحتاج إلى مجموعة تعريف لأنها تكون معرفة على R، وهذا لا يعني أنها لن تكون هناك مجموعة تعريف، لأنه لربما هاد ليكسبونونسيال يكون فوق منه كيحتوي لنا على شي مقام، يعني خاصنا نوضع على أن المقام يخالف صفر، أو لا ليكسبونونسيال شي تعبير اللي فيه ليكسبونونسيال يكون في المقام خاصنا نوضعو حتى هو يخالف صفر. بمعنى آخر أن بصفة عامة ليكسبونونسيال لا يحتاج إلى مجموعة تعريف لأنه معرف على R. في بعض الحالات إذا كان ليكسبونونسيال يحتوي على جذر داخله، أو لا يحتوي على جذر، ولا هو في وسط الجذر، أو لا كاين في المقام، خاصنا نرد البال مجموعة تعريف باش نحددها بطريقة صحيحة. في هذه الحالة عندنا ليكسبونونسيال ديال إكس ناقص واحد ما فيها حتى شي مشكل، وليكسبونونسيال ديال إكس ما فيها حتى شي مشكل. إذا نحلو المعادلة مباشرة. إذا نديرو هنا لدينا هنا راه جوج سطور تحل المعادلة. المعادلة أو واحد تكافئ ماذا؟ هاد ليكسبونونسيال مع الناقص نجيبو لهنا، يعني إكسبونونسيال إكس ناقص واحد عفوا نديرو هنا 2 إكس ونديرو 2 إكس، يعني غتعطينا ليكسبونونسيال ديال 2 إكس ناقص واحد تساوي إكسبونونسيال إكس تكافئ. باش نتخلصو من ليكسبونونسيال في الطرفين، علما أن ما كاين هنا حتى شي حاجة زايدة معاه، غادي ندخل إلين. إذا هنا إلين هنا إلين غتبقى لنا 2 إكس ناقص واحد تساوي إكس. معادلة من الدرجة الأولى غادي نحلها عادي، دونك غتعطينا 2 إكس ناقص إكس تساوي واحد. هاد الواحد جبتو لهنايا، يعني أن إكس تساوي واحد، وبالتالي سنستنتج أن مجموعة الحلول في R هو العدد واحد. بالنسبة للمعادلة رقم 2 ألف، لنحل في R المعادلة إكس أس 2 زائد 5 إكس زائد 4 تساوي صفر. معادلة من الدرجة الثانية اللي هي حدودية، كنعرفو الطريقة كيفاش كنعطيوها الحلول. إذا أول حاجة نستخرجو المعاملات A و B و C، يعني A في هذه الحالة هي واحد، B هي 5 و C هي 4. إذا دلتا كتساوي لنا لدينا دلتا هي B مربع ناقص 4 AC اللي غتساوي لنا 5 أس 2 ناقص 4 في 1 في 4 اللي هي 25 ناقص 16 اللي هي 9، و9 عدد موجب. إذا المعادلة سنقول أنها تقبل حلين. إذا المعادلة تقبل حلين حقيقيين هما، وهنا المتغير أو المجهول سميتو إكس، غنسمي إكس واحد كبيرة و إكس 2 كبيرة. هنايا ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج أ، وهنا ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج أ. راح حشومنا نخطأ في هذه بالنسبة للامتحان الوطني. إلا كانت عندنا كمعادلة أو لا كدراسة إشارة أو لا كيفما كانت. إذا في هذه الحالة نعوضو بي، 5 هي ناقص 5 ناقص جذر 9 على جوج أ اللي هي جوج، والثانية عطينا 5 أو ناقص 5 زائد جذر 9 على جوج أ اللي هي جوج. ونحسب جذر 9 هي 3 ناقص 5 ناقص 3 هي ناقص 8 على جوج اللي هي ناقص 4، وهنا ناقص 5 زائد جذر 9 اللي هي ناقص 5 زائد 3 اللي هي ناقص جوج على جوج اللي هي ناقص 1. إذا المعادلة تقبل حلين اس ار تساوي الحلين ناقص 1 وناقص 4 ديال هذه المعادلة هذه، يعني ديال إكس كبيرة. الملاحظة اللي نزيد هنايا في هذه المرة وهو أنه عند حساب دلتا ديال واحد الحدودية من الدرجة الثانية والحصول على الحلول ديالها، فإنه يمكن إعطاء تعميل لتلك الحدودية. يعني في هذه الحالة هذه الحدودية هذه راه يمكن تعميلها على الشكل التالي. كنديرو ديك الحدودية إكس مربع زائد 5 إكس زائد 4 تساوي، كنديرو العامل الأول والعامل الثاني. هنا إكس ناقص إكس ناقص، كندير الحل الأول اللي هو ناقص واحد، هنا تولي لي زائد واحد، وكندير الحل الثاني ناقص واحد يعني زائد 4، يعني تولي لنا على شكل إكس زائد واحد عامل لإكس زائد 4. دابا إلا مشينا للحلول ديال المعادلة رقم 2، كان لي نحل في R المعادلة إكسبونونسيال 2 إكس زائد 5 إكسبونونسيال إكس زائد 4 تساوي صفر. هاد المعادلة باش نعطيها الحلول
ضروري كيبان لنا هنا الاكسبونونسيال 2 اكس، هنا اكسبونونسيال يعني نفس هذا التعبير، غير هنا كاين 2 اكس وهنا اكس، وكتبان لنا 5 و4 يعني نفس المعاملات ديال هاد المعادله. اذا اول حاجه نديرها هو تغيير في الشكل ديال المعادله نوعا ما. لدينا هاد المعادله اللي هي اكسبونونسيال 2 اكس زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4 تساوي 0 تكافي. شنو كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا بان الاكسبونونسيال الا كان فوق منه ان اكس يعني اكس مضروب في عدد، فانه يمكن كتابته على شكل اكسبونونسيال اكس لكل اس ان. يعني في هذه الحاله هاد اكسبونونسيال 2 اكس ممكن نكتب على شكل اكسبونونسيال اكس لكل اس 2 زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4 تساوي 0. بعد التغيير اللي درنا دابا للمعادله غادي يبان لنا بان كاين ليكسبونونسيال هنايا واحد فيه اس 2 وواحد ما فيه والو. اذا يمكن استعمال تغيير متغير في حل هذه المعادله. اذا نمشي ندير هنا نضع غنوضعوا اكس كبيره تساوي اكسبونونسيال اكس صغيره، وديك العلاقه اللي كتعكس لنا الاكسبونونسيال اكس كبيره مع اكس صغيره غنشوفها حتى الاخير. والملاحظه هنايا وهو ان هاد اكس كبيره اللي غادي نستنتج هنايا خاصها تكون موجبه. علاش؟ لانها كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس، وهذا كنعرفوا بان عدد موجب قطعا بطبيعه الحال. اذا دابا نمشيو نديرو هنايا اذا المعادله اللي عندنا هنايا اللي هي اكسبونونسيال اس 2 زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4 تساوي 0 تكافئ ماذا؟ غنعوضو اكسبونونسيال اكس صغيره اكس كبيره، تعطينا اكس كبيره اس 2 زائد 5 اكس كبيره زائد 4 تساوي 0. هاد المعادله هذه سبق لنا حليناها في المرحله الاولى، عطاتنا ان اكس كبيره تساوي ناقص 1 و اكس كبيره تساوي ناقص 4 تكافي. بطبيعه الحال هنا نمشيو نشوفوا واحد العلاقه، وهو ان هاد اكس كبيره تساوي ناقص 1 و اكس كبيره تساوي ناقص 4 ما عاد نكمل الحساب حتى شي وحده فيهم. علاش؟ ما يمكنش نوضع دابا ليكسبونونسيال كيساوي هذه ولا ليكسبونونسيال كيساوي هذه. علاش؟ لان هاد الاكس اللي وضعت هنا باش نحولو على شكل اكسبونونسيال خاصو يكون موجب، في حين ان الحل اللي لقيت هنايا بجوجهم عددين سالبين. اذا شنمشي نقول هنايا؟ بما ان اكس كبيره سالبه عفوا بما ان ناقص 4 سالبه وناقص 1 سالبه، فإن مجموعة حلول هذه المعادلة يعني في R اس ار تساوي المجموعة الفارغة. تساوي المجموعة الفارغة يعني ما كاين حتى شي حل ديال هاد المعادلة. كل مثلا حلينا هاد المعادلة لقينا هنايا 1 وناقص 4. هاد ناقص 4 غادي نسمح فيها ما عادش نكمل بها لأنها سالبة، والواحد غنديرلو بحال هكا. غادي نشد داك الواحد، اكس كبيرة كتساوي 1 يعني اكسبونونسيال اكس صغيرة كتساوي 1 يعني اكس صغيرة كتساوي لنا الالين ديال 1. دخلت الالين هنا والالين هنايا يعني اللي كتساوي لنا 0. غادي نكونو لقينا حل ديال هاد المعادلة في حالة ما كون كان عندنا واحد العدد موجب. مازال نشوفو حالة أخرى باش كنلقاو الدلتا يعني شي حل موجب ونعطيو الحلول النهائية ديال المعادلة عادي. السؤال الأخير قالك لنا حل في R المتراجحة التالية: اكسبونونسيال 2 اكس زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4 أصغر أو يساوي 0. إذا في هذه الحالة لكي نعطي حل لهذه المتراجحة غادي نرجعو غادي ندرسو الإشارة ديال هذا التعبير، بمعنى خاصنا نرجعو الإشارة ديال هذا التعبير ومنو نستنتج الإشارة ديال اكسبونونسيال 2 اكس زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4. الطريقة اللي نديرو هنايا كيفاش؟ غادي نمشيو نديرو هنايا لدينا المعادلة اكسبونونسيال 2 اكس زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4 أصغر من 0 لا تقبل حلول يعني لا تنعدم. إذا بما أن هذا التعبير لا ينعدم فإنه يحافظ على نفس الإشارة، يعني يا إما الإشارة ديالو موجبة مرة واحدة زائد 5 اكسبونونسيال اكس زائد 4 هنا موال لانفيني هنا بلوس لانفيني، يا إما الإشارة ديالو سالبة مرة واحدة يا إما الإشارة ديالو موجبة مرة واحدة. هنايا واش موجبة واش سالبة اش غادي نختارو؟ غنجيو نشوفو هنايا ليكسبونونسيال كنعرفو بأنه موجب قطعا، 5 في ليكسبونونسيال حتى هي موجبة و4 موجبة. إذا موجب زائد موجب زائد موجب يعطينا موجب. إذا هذا التعبير موجب دائما كيفما كان إكس في المجال R. إذا رجعنا دابا للمتراجحة اللي عندنا هنايا سنقول ماذا؟ سنقول أن هذه
المتراجحة حتى هي لا تقبل حلول. إذا مجموعة حلول المتراجحة في R تساوي المجموعة الفارغة. هنايا هذا المثال هذا اللي عطيت هو معادلة اللي استخدمنا فيها تغيير متغير، ولكني ملي عطيت الحلول ديال السؤال السابق لقيتهم بانهم حلين سالبين، اذا حتى شي واحد فيهم ما كملت به الحساب ديالي واستنتجت على ان مجموعه الحلول فارغه. وبطبيعه الحال مش مشيت نستنتج الحلول ديال المتراجحه، بل لي بان المتراجحه سالبه سالبه او لا هذا التعبير سالب، ما كاين حتى شي عدد حيث ان هذا التعبير سالب، او لا ما كاين حتى شي مجال حيث ان التعبير سالب. علاش؟ لان هذا التعبير دائما يكون موجب على المجال R، وبالتالي نستنتج ان مجموعه الحلول هي مجموعه فارغه. سننتقل الان الى تمرين اخر للتصحيح.